المكتب في الصيف، في الاخر ديال شهر 7. المهم اتفقنا في التليفون، ما كانتش جلسه رسمية باش نتفاهموا على العقد وداك الشيء في التليفون. المهم بدينا العمل ديالنا، اللعابه اللي كانوا غادي يمشيو بحالاتهم بالمجيء ديال عبد ربيه رجعوا للفرقه، منهم الدراري ديال كازا ومنهم كاين شي دراري ثاني اللي تبان سليمان. بدينا العمل الشهر الاولاني مشينا بالامور مزيان الحمد لله. شوية بدا تشويش، انا غادي نسميه بدا التشويش من عند الحراتي ومن عند حمو، تشويش كبير على المدرب وعلى اللعابه. اللعاب ملي تيجي وتلقى حمو الحراتي تيهزو يديهم في les tribunes، اللاعب تتبقاش عنده الثقة باش يعطي واحد الاداء اللي غادي يشرف المدينة وغادي يشرف الجمهور. donc بدينا النتائج الحمد لله، les matchs amicaux كلهم دازو مزيانين. بدينا ال championnat، لعبنا الماتش الاولاني على l'extérieur في الحي حسني، جبنا تعادل، كنا نجيبو النتيجة مزيان، كنا نجيبو ثلاثة النقاط. الماتش الثاني مع الثبات هنايا ربحنا، donc مشيت باربعة النقاط. ماذا به الرئيس يعيط عليا وتيقول لي نهار الحد راه الجمهور ديال المدينة ما بغاكش، والناس ديال المجلس البلدي، وتنأكد عليها، ما غادي يعطيونا الميركات تيمشي المدرب. خليني نكمل، انت عندك مشكل، خليني نكمل. انت عندك مشكل مع الحمو، مع الحراتي. الساعة المشية ديالي لقيت المشاكل عندي مع الرئيس ومع الكاتب العام ومع حمو، مع الحراتي. لقيت انا خدام مساهم كما تعرف الجميع، مساهم ب 20 مليون للفريق. انا والرئيس دابا راه في عبارة عن سلف. في القضاء، انا في القضاء، وصلنا للقضاء. لقيت السي رشيد اليماني داير انا عقد ذاك العام مع الفريق، ما حطوش في الجامعه. انا وياه دابا راه هو غادي نتابعو كاتب عام، غادي نتابعو الرئيس. بينو وبينو شيكات، جوج شيكات ديال الفريق. وبهذا المنبر تنطلب من الناس ديال المدينة يسمحوا لي، لحقاش هذاك حقي خاصني ناخذو ماشي من الفريق ولكن من الشخص خاصني ناخذ حقي، بقاش هذوك فلوسي. donc نعاود نكررها، تنقول لكم منين ريح معايا قال لي الا خاصك تمشي بحالاتك، لقاش الناس ديال المجلس البلدي تياكدوا عليا خاص هذاك المدرب يمشي بحالاته باش تخرج لك المنحه. donc هذا السيد هذا انا عرفتو كذب عليا وعرفتو تفلى. واللي خاصكم تعرفوا، تتهضروا على 160 و 180 مليون، خاصكم تعرفوا راه la plupart، ماشي غادي نقول لك راه الاكثرية ديال الدراري ولا كلشي، اللعابه كاع اللي كانوا تيمشيو كانوا تيغادروا الفرقة راه تيتسالوا 3 شهور، تيتسالوا شهرين، كاين اللي تيتسال permis signature، كاين اللي ما وقتش permis signature ديالو. هذه الدلائل، تنهضر بالدلائل وتنواجه اي واحد عندي دلائل، ما واخدينش les salaires ديالهم. بقاش هاد السيد هذا اللي تيحط 160 ولا 180 في سميتو، راه كاين لعابه اللي ما مخلصينش. انا تنعرف لعابه مخلص شهر 4 و5 و6 و7 و8 و9 و10 عندهم contrat. مخلص. مخلص، شنو هو permis signature تيتسال. سي وحيد، هاد 20 مليون اللي كتسال واش بشيكات ولا؟ عندي جوج شيكات ديال 10 المليون. ديال الفريق ولا ديال؟ ديال الفريق، وعندي contrat فيها تنتسال فيها. اللي خاصو يعرف الساكنة ديال المدينة بانني عام مخلص في 3 شهور، عام ديال الخدمة مخلص في 3 شهور، مخلص شهر 8 وشهر 9 وشهر 10، الشيء الاخر ما مخلصش فيه. donc فين مشات هاد الفلوس هادي؟ الله اعلم. انا تنبغي نبين لكم اشنو كاين. donc المدة ديال 3 شهور اللي تخلصت فيها والشيء الاخر ما مخلصش فيه، زائد الدراري، la plupart ديال الدراري ما مخلصينش في ذاك العام، مازال تيتسال 3 شهور ما مخلصينش. كاين اللي ما وقتش permis signature. وهذا السيد هذا الرئيس غادي نسميه انا كاع، اللي خارج على المدينة وخارج على الفرقة، تيتعاملش مع اللعابه باحترافيه. اللعابه هو كاين واحد الدري مسكين ما تتعرفوا بن الرضا، لعاب يقدر يكون ولدي ولا خوكم ولا شي واحد اخر، تقاس مع الفرقة، تهرس جوج تهريسات مسعود، تهرس في الركبة وفي الكتف. غنخلي كريم يجاوب على هادي. بقاش من العيب ومن العار، لعاب عنده contrat تيتقاضى، خاصو يتقاضى 3000 درهم، المكتب تيعطيه 500 درهم. ها والله راه كاينه بزاف ديال الحقائق اللي خاص الناس ديال المدينة خاصهم يعرفوها. لحقاش انا بعيد، انا ولد الدار البيضاء، انا ولد الدار البيضاء، انا جيت خدمت في هذه المدينة، حققت انجاز مع فرق واحدة اخرى الحمد لله، وكان بامكاني نحقق ذاك العام انجاز للمدينة، وكان لقيت الناس في المستوى كما لقيتش الناس في المستوى. ونتحدى اي واحد وكان عندي ناس في المستوى، باش ما يمكنش فرقه غادي يسيرها واحد ولا جوج وثلاثة، لا علاقة عندهم مع التسيير، لا علاقة عندهم مع الكره، ما لاعبينش الكره، ما دازوش حتى عند l'arbitre وغادي يسير، راه كارثة. وكذا بالنسبة لي تنقول لكم انا ماشي ولد بن سليمان، ولكن عندي غيره على المدينة. نقسم لكم بالله انا مشيت، انا خدام واي فرقه نخدم فيها، انا جاي من stage دابا direct لعندكم، والله العظيم انا جاي من stage direct لعندكم. علاش؟ باش نوضح للناس ديال المدينة، وتنتمنى لو كان عندي ميكرو وسط المدينة نقول هادشي اللي تنحس به دابا، وعندي بزاف ما نضيف. لقى السفينة راه ما غاديش في بر الامان، كونوا على يقين السفينة. وغادي نزيد واحد النقطة اللي مهمة بزاف، les recrutements اللي داروا هذا العام، نعطيكم بالسميات les recrutements اللي دار عبد ربي. وهاد الناس يقولوا بالنسبة لي انا هو سبب هذوك les recrutements اللي ما صادقينش. واش لعاب، انا مشيت بحالاتي في الدورة الثانية، لعاب سيناولي في الدورة الثالثة، سولوهم الناس قدام هاد اللعاب، قالوا لي راه داك سمير هو اللي جابو، وانا اللعاب ما تنشوفوش، ما عرفتش تعرفوا حتى في وجهه. donc انا اللي غادي نطلب الناس ديال المدينة خصهم ينوضوا فرقتهم هذه، راه ماشي فرقه عباد الله، يردوا البال. المدينة راه عيب وعار ما تكونش في اقسام اللي الفوق. donc راه التسيير راه ماشي لعبه، انا تتسمى هذا التسمصير، التسمصير، وتنعرف شنو تنقول، التسمصير.